صباح الخير عليكم، أزول فلاون، كي راكم دايرين؟ الحمد لله. ال live رجعوا. على بالكم باللي البارح في العالم ما مشاش ال live، معليش، tout va bien. اللي صبر ça finit par arriver. عليكم السلام، واش راك؟ oui، كي دايره؟ اسمح لي، الحمد لله، وانت بخير؟ كي دايره؟ ça va شويه؟ الحمد لله. Je suis un ancien fonctionnaire. الله يبارك. Je suis en live، معليش؟ لا معليش، لا. Très bien, très bien. لا normal. Parce que بلادنا. Normal, normal. شوف، لازم هذاك الخوف يروح، oui. J'ai quitté le deuxième mandat quand j'ai vu qu'il n'est pas honnête. J'ai compris. Mais il faut retourner au bled على بال au bled ان شاء الله. بالشفا عليك خويا، بالشفا عليك خويا. شوف، بالشفا عليك ان شاء الله. امين ان شاء الله. نهارك مبروك، تهلا في روحك. صحيح. راكم تشوفوا les Algériens مازال شويه خوف، هذا الخوف لازم، الحمد لله بلي قلعتوه، ça fait plaisir. على بالكم au début كنت نهضر وحدي، قلتوا لي بلي مهبول هذاك et cetera et cetera. الحمد لله كي وليتو ما تخافوش. على بالكم بلي ça fait plaisir بزاف كي تشوفوا الشعب الجزائري ما شاء الله واعي، مثقف، سلمي، قانوني، ديمقراطي، حضاري. Ça fait plaisir. على بالكم بلي ça fait plaisir. شفتوا هذا المافيا ولا لا؟ المافيا تاع 40 سراق، كيفاه هما اللي عدلوا الدستور في 2016، يعني بيمنعوني باه نترشح، كيفاه 2019 قال لك لا، ايا ما نحترموا لا الدستور ولا انتوما اللي درتوا هذا الدستور، ولا خفتوا من mécanicien يديها لكم ولا كيفاه؟ Est-ce que vous avez compris? يعني هذا النظام كي يشوف باللي الماتش ما يقدرش يربحوا يقول لك c'est bon, c'est bon، نحبسوا الماتش، ما كان لا ماتش لا والو. يا جماعه، يا جماعه، نتوما اللي درتو الدستور في 2016 وقلتوا دوكا الحمد لله البلاد راهي دولة مدنية، و3 سنين من بعد تقولوا لا، ما كان لا دستور لا انتخابات لا والو. انايا كي شفت باللي عدلتوا الدستور واش درت انا؟ قلت انا نحترم الدستور، انايا je m'adapte كما يقولوا في فرنسا. انا ما قلت لهمش باللي عدلوا الدستور، قلت هذا الدستور كيما راه نحترموه، فهمتوني؟ كيما راه. Pourtant ضدي، معليش، parce que انا نحترم مؤسسه جزائريه، انا نحترم الامن، نحترم العسكر، نحترم الدبلوماسيه، ونحترم الدستور، ونحترم المجلس الدستوري. انا ما قلت لهمش باللي هادو ماشي ملاح ولا ماشي عارف. نحترم اي مؤسسه جزائريه، ماشي كيما هادوك الناس شافوا بلي الماتش ما يربحوه قالوا نحبسوا كل شيء وطاحوا في البير، تبهدلوا في العالم complet. واليوم ما يقدروش يديروا ضربه تاع 92، يقولوا شوفوا ارهابيين هما بغاو يكسروا البلاد وخوفوا، الخوف الامريكان، خوفوا فرنسا، خوفوا انجليز، خوفوا العالم complet. تاع دوكا يا مافيا ما تقدروش تخوفوا اي واحد. Vous ne pouvez faire peur à personne. نتوما اللي درتوا الارهاب، نتوما اللي كسرتوا الدستور، نتوما اللي ما بغيتوش ديروا انتخابات، نتوما ديكتاتوريين. والحمد لله العالم بدا يفيق، والحمد لله الشعب الجزائري ما يزيدش يدير فيكم حتى ثقة، على بالكم سنتيمتر تاع ثقة وما يديرهاش فيكم. جماعة، غدوة إن شاء الله، اليوم إن شاء الله 8 تاع الليل ندير لكم ال live ونعطيكم l'analyse تاعي ونتكلوا على ربي سبحانه. وديما ديما ديما نبقاو سلميين، نبقاو قانونيين، نبقى ديمقراطيين، ونبقاو حضاريين. غدوة ان شاء الله 2 Alger la Grande Poste، السبت ان شاء الله samedi à 14h au 73 avenue des Champs-Élysées. عندنا l'autorisation، الرخصة. على بالكم باللي راه ما كاش les gilets jaunes Champs-Élysées، donc il faut pas avoir peur, il y aura pas de gilets jaunes. نجيب لكم l'autorisation. حنايا قانونيين، قلت لكم 150 مظاهرة سلمية ضد الفساد. راه شوفوا بعينيكم. Donc dépôt de déclaration de manifestation, samedi 16 mars, exiger la démission de M. Bouteflika, la fin de la mafia des 40 voleurs et le maintien des élections du 18 avril 2019. يعني لازم يكونوا الانتخابات. Voilà. 76 avenue des Champs-Élysées. وجدوا روحكم يا الجالية الجزائرية. Samedi 16 mars. Donc الجمعة في Alger والسبت إن شاء الله في باريس. شفتوا واش قال الكندا؟ كندا طلبت من الجزائر، قالت لهم يا جماعة احترموا الدستور، ديروا الانتخابات، parce que العالم يستعرف بحاجة برك، ديمقراطية وانتخابات. مكن لا مرحلة انتقالية لا انقلاب دستوري لا والو، يحترم حاجة برك، ديمقراطية بالانتخابات. Voilà ce que respecte le monde entier. Il ne respecte que la démocratie et les élections. حاجة أخرى ما يستعرفش بها. ونشوف les commentaires, je vais répondre. اختنا الراضية، في 90 أنا كنت في الدوار نفوت في ال permis تاعي 15 أوت 90، والكارطة تاع ال vote تاعي الأولى 95 في الوقت زروال. فهمتوني ولا لا؟ اللي مازالوا ما فهموش. ولكن كما قلت لكم، ابقوا سلميين، ابقوا قانونيين، ابقوا ديمقراطيين، ابقوا حضاريين مهما كان. و attention العنف، العنف خاطينا، ما نطيحوش في البير اللي داروه في 91 و 92. وما تنساوش 8 تاع الليل ان شاء الله دركم ال live وباذن الله، وتهلا في روحكم والحمد لله. Donc نجاوب فاني سي علي، هضرت مع la préfecture، ما كاش gilets jaunes في الشانزليزي، ما تعمروش كاع راسكم، ارواحوا venez السبت ان شاء الله بين 2 حتى 6، مظاهرة سلمية باه هذا الرئيس اللي راه ميت يسحب، باه la mafia هذه ما تبقاش، وباه يكونوا الانتخابات 18 افريل. وهذا المجلس الدستوري مسكين ما يستعرفوش كاع به، ما استعرفوش كاع به. عيب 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 عيب، على بالكم عيب. البارح normalement يعطي القرار est-ce que الملف تاع الرئيس يقبلوه ولا ما يقبلوش، est-ce que الملف تاع ال mécanicien يقبلوه ولا ما يقبلوش. والناس راهم يطيحوا بال mécanicien. على بالكم باللي الوالد ربي يرحمه كان mécanicien، يعني راكم تطيحوا بالوالد الله يرحمه. عيب عليكم يا جماعه. الوالد الله يرحمه الحاج جاب لي الزب، فهمتوني ولا لا؟ راكم تطيحوا به، عيب عليكم. مجاهدين والشهداء، حسبتوا باللي خرجوا من la Sorbonne ولا جامعة الامريكان، كاع خرجوا من الدواوير، فهمتوني ولا لا؟ وهذوك اللي ماتوا ربي يرحمهم ماشي تاع ماده، عندهم الروح الوطنيه. الروح الوطنيه هي اللي جابت استقلال، ماشي الدبلوم. الروح الوطنيه اللي جابت استقلال يا جماعه. راكم تطيحوا بالناس، راكم تطيحوا بخوتنا الجزائريين. Oui mécanicien ونستعرف به كيما الوالد ربي يرحمه جاب لي الزب، فهمتوني ولا لا؟ اللي ما يخافوش، parce que الوالد ربي يرحمه ما كانش يخاف. هيا تهلا في روحكم ونسمح لكم كاع، مازالوا ليام ان شاء الله، ووجدوا روحكم ان شاء الله الليله 8 تاع الليل. والسلام عليكم ونهاركم مبروك.